السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. كيف ما تشوف معايا، هذا يكون فيديو مختلف على الفيديوهات اللي موالفين كنديروهم. عندي هنايا واحد ال collier غادي نحلها معكم، هذه ديال تيمو. غادي يكون فيديو مختلف على الفيديوهات اللي موالفين كنديروا السلسله. الناس اللي يشوفوا الفيديو ديالنا ويشوفوا القناة ديالنا اول مره، حنا راه بادين في القناة سلسلة ديال الزيوت الطبيعيه. كل مرة في كل حلقة كندويو على زيت، كنعطيو المميزات ديالو، المكونات ديالو، لاش كيصلاح، لاش ما كيصلاحش، الوصفات اللي تقدري تستعملي فيه، كيفاش تشريه، هادي وهادي، بزاف المعلومات عليهم. المهم انا راه غادي نخلي لكم الرابط ديال السلسلة في الوصف لتحت ديال الفيديو ان شاء الله. المهم الصراحة انا ماشي اول مرة غادي نتقدم تيمو، انا كنتقدم منه هذه تقريبا اكثر من عام، ولكن اول مرة غادي نفتح معكم هذا ال box هذا. ولا بغيتو مرة اخرى نبقى نفتح معكم بوكسات اللي كناخذ ونعطيكم الراي ديالي في المنتوجات ونعطيكم les astuces كيفاش تاخذوا، كيفاش تربحوا من les commandes، كيفاش تربحوا من البروموات، طريقه التوصيل، طريقه كيفاش تكوموندي. بغيتي معلومات كاملين ان شاء الله خليوها ليا في التعليق. يلا نبداو نفتحوا هذا ال box هذا. هذه واحد الصنداله كنت خديتها لبابا، ما عرفتش الصراحة كيفاش غادي تجي. انا شفت التعاليق بانه زوينة، الناس وصلاتهم صراحة واعرة خفيفة، كيف ما شتيها كيف ما شفتها كيف ما وصلات. بالنسبة للناس اللي كيبغيو ياخذوا، الصراحة فيهم شي article انا كناخذ déjà، واخده الحوايج منه، واخده السبرديلات، واخده الصنادل، qualité ديالهم واعرة. كتاخدي العبار اللي بغيتي، هو خدي ال taille ديالك نيشان، ما تزيدي ما تنقصي. الا بغيتي تاخدي في تيمو كتاخدي العبار نيشان، ما تزيدي ما تنقصي منه. الصراحة انا حبيت، انا راه نحاول نحط لكم التصاور ديال كل حاجة في ال site والثمن ديالها، حيت الصراحة ما عقلتش، حيت هما الاثمنه كيتختلفوا. مثلا دوزي commande فيها الثمن، من بعد تلقاي الثمن تزاد ولا نقص، فهمتي؟ الصراحة زوينة تساهل، ما وصلش 100 درهم. هذه déjà واخده بحال هاد الصنادل هادو ديال الدار، زوينة. شنو هذا عاوتاني؟ هادو واحد الليغات كنت خديتهم، ليغات tactiles. oui واعرين الصراحة، والله الا qualité داكشي اللي بغيت اوصل. كيف ما الصراحة شفتهم الناس اللي عندهم المطار، الدراري ديال المطار، السوقان، داكشي. نجربها سخيخنين، واعرة والله الا واعرة، ناضيه ما عيناك اختي. صبعك كيخرج من لهنايا، فهمتي؟ الا بغيتي تخدمي بالتليفون شي حاجة بلا ما انا اصلا كندير ليغات بلا ما تزم، مثلا بنادم بقى يحيد ليغات، خصوصا الدراري ديال المطار ديال التوصيل وداكشي، مثلا كيبغيو يجاوبوا في التليفون ولا شي حاجة بلا ما يحيدوا ليغات هنايا ديال الفلوس الصرف. صراحة حبيت. والثمن ديالها البنات هذه بعدا انا متاكدة هذه كنت عقلت عليها ما وصلاش 50 درهم، والله الا بهاد ال qualité هذه وبهاد الجودة هذه راه شي حاجة واعرة. انا راه نعاود ندير نحط لكم التصاور ديالهم، والله الا تستحق. ما عرفتش هذيك كي غتجي. هادي كنشوفهم بزاف، بغيت نجربهم. كاين. هاد les brosses هادو électriques، يا ربي ما نكونش تقولبت. صراحة انا قليل فين كنتقولب في تيمو صراحة، تزكال غير هو شكلها جات في شكل، عرفتي راه طويلة بزاف البنات. بالنسبة للشيتات كتبان لا علاقة. خاصها تسارجا. المهم هادي ما صدقاتش باين. هادي كنت خديتها ال PC مع ديال التليفون، حلوها بلي كتكون بحال هكا. كيجيو مع هادو الصاقات اللي كيكونوا باش ما كتفيكسا ليك اللعيبة في الا كنتي تحطها فوق الطابله ولا شي حاجة باش ما تبقاش تزلق. الصراحة طلعوا ديال الميكا، انا كان كيصحاب لي ديال كنصحاب لي اما حديدات ولا الومنيوم. خاصني حتى نقاده معاكم يكون في هاد اللعيبات هادو، لعيبات بحال هكا، وعددي ديال التليفون، عددي ديال التليفون ديك كتحل ديال التليفون. Bon هكاك، لكن هذا كي كيدار. شفت العجب، نشوف ديك الساعة الورقة، والله ما عرفت هذيك اش كتركب. واش كاين شي تليفون قد هكا؟ هذه كتجي هنا، هذه كتجي هنا. اي عرفناها عندنا مزيان. التليفون كيجي هنا، التليفون كيجي هنا، التليفون كيجي هنا، كيوقف هكا، التليفون كيوقف هكا وهي كتجي هكا. ديك الساعة بغيتي قداش يكون. المهم مزيانه، ولكن واخا ما كانش كيصحاب لي انها غادي تكون ديال الميكا، كيصحاب لي تكون ديال الميكا. المهم نخليو هادشي هنا. هذا خديتهم ب 22 درهم كنظن، ما عرفتش 25 درهم. هذا ديال الوجه. المهم انا البنات راه غادي نخلي لكم ديك الساعة التصويره ديال كل حاجة كيفاش حطينا في ال site ومع الثمن اللي خديت اللي كنت خديتهم. كيدير هكا ديال الزوب. هذه خديتها لختي هي الصراحة، pratique، خصني نجربها. كيف ما نجربهاش انا. هم كيجيو مع هادو واحد، كيجيو مع 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11، ما عرفتش 11 يمكن. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. كيجيو مع 11 ديال هاد اللعيبات، هاد الخيط هذا 11. زوين صراحة، pratique، خصني نجربو ونرد عليكم. نشوفوا اش باقي. انا الصراحة ديما كنتقدم من هادو من تيمو ضروري في كل commande. هذا الصابون انا راه déjà عندي طاسه كندير فيها هذا صابونه، شوفوا مريحه بناتي. déjà عندي دابا شكارتي حدايا نجبدها لكم. ها هما عندي كيكونوا الطاسات كتكون normalement انا كنشري واحد ال commande paquet ديال هادو وفيها هاد الطاسات، فيها شي ثلاثة عندي في ال sac، وحده في الشكاره وحده وكنت وحده عطيتها لختي. دابا فيما كتخوى هادي، فيما كتخوى كنعمرها بهادو، فيهم الريحة زوينة زويونين pratique. هي الضفار ناري كنحس براسي تقولبت. انا من طبعي راه الله سبحان الله شحال مرة ما تقولبتش في هادشي ديال مخسر. من بعد مني فهمت ال plan كنت بغيت واحد الضفار اللي يجيو نيشان، يجيو بحال شكل، لا الصراحة صغارين هادي كيجيو بحال الضفر الطبيعي transparent صراحة في نفس ال taille اللي بغيت، واعرين. غير علاش عطيتهم ليا في sachet، عطيهم ليا فشي طاسه ولا شي حاجة، شي بوطه، شي حاجة تكون زوينة بعقلها. واعرين البنات، انا كنبغي داكشي اللي يكون طبيعي. دابا هاد الضفار هادو راه كيبانو طبيعيين، زعما مثلا ملي ديرهم في صبعك كيبانو بحال ضفارك طبيعيين، مطولاهم شوية، ماشي فهمتي، ماشي ديك الطولة المعيقه ديال النموره. صراحة ماشي affaire عوا، ولكن كان عليكم تعطيهم لي فشي حاجة، عطوني شي طاسه معاهم شي حاجة. انا الصراحة عندي صالون في الدار صراحة ما كنمشيش للصالون وكيعجبني نخربق في ضفاري، ما عنديش مشكل، نقدر كل نهار ندير لون. ايه الشتا من هنا معيقه، الشتا ما هياش، هي الشتا صغيرة ولكن هنايا خاسرة. شنو معاها كيجي مع هذا وكيجي هاد المبرد، كيجي مع هذا باش كيفرقوا بهاد الصباع. صراحة cute صغيور. فاش كيعجبك في الماكياج وهادشي ديال تيمو، عرفتي بحال داك الماكياج الكوري كيكونوا صغيورين و cute بزاف. ها شفتوا وهادو شحال صغيورين، كنتو نشوف قداش صار من صبعي صغير. عرفتي راه صغيورين بزاف البنات، ولكن راه vraiment واعرين. المهم راه هادشي يا ما عرفتش داكشي كيف ما هو، mais الا ما رديتهمش دابا وانا كنصور ما غردتهمش، وانا هادشي خصو يبقى مأنسك وزويون. حبيتهم c'est vraiment، حبيت. صراحة من غير ديك الشيته هي اللي ما عجبتنيش حاليا لحد الان، كلشي في محله. شنو عاوتاني كاين؟ عرفتي شنو كنطرى ليا البنات؟ انا نوريكم واحد الحاجة، انا نوريكم دابا يا بلاتي. كنت خديت ميكرو ونسيت بانني عندي انا جهة الميكرو، جيت ال micro Type-C التليفون، انا عندي Type-C، حتى جيت فين ندير ال kit ولا اي حاجة عندي Type-C، وشريت الميكرو هكا ماشي Type-C. دابا خاصني هذا شريتو باش نعتق به الموقف، حيت هذاك لقيتو رخيص بزاف اللي ماشي Type-C، يعني خاصني هذا نديروه هنا في التليفون، وهاد الجهة هي فين غادي نخشي الميكرو. هذا شريتو ب5 دراهم، ماشي شي حاجة اللي غالية. وهداك الميكرو حتى هو كنت شريتو ما وصلش 20 درهم، يعني مزيان، شي حاجة مزيانه. فين هو؟ ها هو المترو، هو المترو اللي قلت لكم البنات. الفيديو الجاي ان شاء الله غيكون حلقة في سلسلة الزيوت، وغادي نستعملوه نجربوه نتيستيوه نجربوه. هذا فيه القراصه من هاد الجهة، ديري قراصه قراصه. وهذا دابا هذا غنديروه نديرو دابا. هادشي الا ما صدقش. بسم الله. ودابا هذا ندير في تليفوني. صراحة مزيان، ولكن يا ربي يكون غير كيصور مزيان، ما يكونش في الفيديو شي تشاش ولا شي حاجة. شنو هذا؟ هذا هي البنات على ود الاظافر. شنو هي؟ كولا الاظافر. حلي شحال شنو باش تحل هادي la colle ديال الاظافر. بسم الله. او صافي بركة. واش كاين فيها الريحة؟ المهم هادي la colle الشافيه اظافر، داكشي باش تصايب الاظافر خصنا الصباغ. صراحة عندي. شنو هذا؟ يا ربي الحبيب شنو هذا؟ كنظن يكون هذاك l'appareil باش كتنشف بها الصباغه. كنت خديتها دايرة بحال شكل لا ماسكارا، والله الا mascara و eyeliner في نفس الوقت. هذا الصراحة ماشي ليا لختي، لكن ضروري غنجربها قبل ما تشوفوا الماكياج ديالهم. الصراحة انا ديما كناخذو ناضي واعر بالتجربة، ماشي زعما شي حاجة اللي هذه الماسكارا. déjà انا واخده الماسكارا ديالهم، déjà مجرباها عندي صراحة. هذا رقيق بزاف، ماشي سوق ماشي ديالي، ولكن زوين. انا عارفه غيكون زوين بلا ما نجربو، حيت déjà مجرباهم عندي ماكياجو ديال تيمو واعرين. هادو شحال صغارين، هادو ثلاثة العكور ديالي. بسم الله. هذا كنت كنتسناوها، كنت كنتسناهم حيت صراحة بلاتي. فهاد اللحظة كندير سنان سنايين دايرين بلاستيكات. بسم الله. بسم الله يا فتح يا رزاق. تقريبا كاينش واحد الفرق ديال الدرجات. المهم خصني نجربهم بثلاثة. شوف كذا كي كيبان. كاين هذا le rouge، هذا راه داير بحال غادي الليموني، وهذا احمر غير مع الشتا ما كيبانش، وهذا غادي ال rose. وما يقدر يكون كيبان لك واحد الفرق. انت دابا في هذه اللحظة هذه شتي راه كيبان واحد الفرق، هذا كيبان غادي الليموني، هذا احمر غادي ال rose. خصني نجربهم تيستيهم شنو اخر؟ هادو ما نصورهمش حتى من بعد. هذا ما عرفتش شنو هما، واش kit، حيت انا اصلا كنت déjà دايرة kit. لا هذا هو اللي قلت لكم ديال l'appareil. او l'appareil ديال باش كتنشفي بها الضفار. Bon كيجي بحال هكا، شي هذا هكا، كيجي هذا هكا. ما فيش bouton فاش كتشعلي شدشي، زعما غير كديري مع الضو صافي كيخدم. جاني في شكل في شكل. المهم تنجربو ونعطيكم الراي، نعطيكم الراي ديالي فيه. هادي bande خديتها لخويا ديال رجليه. اللي هادي كتجي هنا من جهة الرجل، العود اللي كيكون مقصحين في ال cheville ديالو. bande قاصرة صراحة، خصو يجرب في رجليه باش يعرف. شنو هادشي؟ بسم الله، شنو هادشي؟ بسم الله. اوه الكيس ديالي. كيس déjà انا كنت واخده منهم kit Bluetooth، طلعوا واعرين. هما déjà عندي انا صور نجبدهم لكم. هاهو خديتهم kit Bluetooth من Temu ب35 درهم je pense، المهم ما كانش وصل 40 درهم. خديتهم طلعوا واعرين، صدقوا ليا اكثر من 8 شهور وهما عندي صراحة يستحقون. دوكا نبدا الماكياج fard à paupières يمكن. عرفتي الماكياج ديالهم هما cute وصغيور بحال داكشي ديال les jouets. من كيتحل بسم الله ناري. واو واعرين. عرفتي شنو داكشي ترابي ناضي. حبيت انا اكيد ما نخدمش بهادي، ما عنديش بها صغيرة، لكن عرفتي نشم كيعجبني نشم الريحة ديالهم، ريحتهم شكال. وتكويتك ويتك. حبيت انا حبيت هادو كنت خديتهم ديال les dents شبان. نحلهم معاكم نجربو. عرفتي اسناني مساكن، خدمتهم في هاد ال box هذا، ال unboxing هادي خدمت فيها تبارك الله اسناني. لا عودو برب خلق عليه. هادو بنكهة النعناع زعما ولا هما خضرين. المهم تبارك الله شحال 50 بياسه. هادو كنت خديتهم بشحال 35 درهم. ايلاينر. ولا ما عرفتش كنقول لهم قلم. شحال؟ 6 الالوان، 6 ديال القلم ديال العينين. 35 درهم، ما عرفتش 33 درهم، ما عرفتش بالضبط. نحلو واحد، شوفوا عاوتاني خاصنا بلاتي نحلو ونقول لكم. انا حليت هادو وجيت معاكم. عرفتي البنات واعرين، شوفوا يطلع، ها هو كيطلع. بلاتي نوري لكم هنا، ها هو لكم شي لون اخر. صراحة انا راه جربتهم في يدي، طلعوا واعرين. ها هو كيطلع كيجي بحال شكل في يدر. صراحة زويونين كاملين. هادو كنت خديتهم، هادو فيهم شي شحال ما عرفتش شحال، ما عقلتش واش 50 ولا 100. عقلتش بدي mauvaise qualité، ماشي زعما شي حاجة واو. هاديين هادي القريعه، هادي انا مجربه القراعي ديالهم زوينين صراحة. قراعي الماء صراحة مجرباهم déjà. قراعي déjà مجربه، كتكون فيها هادي، كتكون فيها هاد اللعيبة. هي وحلات هادو كان كيصحاب لي كبر من هكا. ال PC باش كتضربي بهم الكاميرا ديال ال PC فيها 5 دراهم. وهذا واحد ال cagoule خديتو لخويا الصغير مع الليدات ديالو. ها هما الليغات يا لالا، ليغات المهم صغيورين، صبيعات كيكونوا هكا. cagoule اللي ال qualité ديالو عيانه normalement. انا اللي شفت التصويره، شفت انا في التصويره ال qualité ديالو بحال هكا توب صراحة. هكا داك الكتب، هذا التوب اللي كيكون كيزلق ما زوينش، توب مقطع هكا ما زوينش، mauvaise qualité عيان صراحة. تتقال شتو صراحة تتقال ما زوينش، شتو ما مخيط ما والو، ها مقطع هكا. شنو باقيين هادو من اخر حاجة، هادو اللي كيديروا من تحت العين، كتكون كدير ماكياج باش ما يتسلخيش. كيكون فيها واحد اللصقه من الجناب، من الجناب كتكون فيها واحد اللصقه باش كديريها. صافي كنكونوا وصلنا لنهاية الحلقة. كنقلب تكون شي حاجة اخرى. كنتمنى تكون الحلقة عجبتكم. الا بغيتو بحال هاد الفيديوهات خليو لي التعاليق، بغيتو فيديو على تيمو كيفاش تستافدي من العروض والتخفيضات، واش بصح les commandes كيكونوا فابور، واش بصح كتاخدي cadeau، واش بصح كيعطيوك ثلاثة الحوايج تاخديهم بدرهم، واش بصح كيعطيوك تاخدي شي حاجة فابور، لانه كيطلعوا للناس بزاف كيبغيو يشريو وكيزعموا كيقولوا كنخافوا ندوزو شي commande كنتقولبوا بصح ما يكونش داكشي فابور. المهم دوك الاسئلة اللي شائعة اللي حتى انا دزت منهم بزاف الناس كيسولوا عليهم، خليهم لي في التعليق. كنتمنى تكون الحلقة عجبتكم. بسلامه عليكم في حلقة جديدة ان شاء الله. بسلامه.